اهم حاجة هي ثلاثة نقاط في ميدان وخارج ميداننا. الحاجة الباهيه ان مازلنا ديما حيين، مازلنا في ال course نتاع ال championnat. ان شاء الله نكونوا قد المستوى وننوروا شعار النادي الافريقي باذن الله. نعاود نرجع اللي لازمني نشكر الله عز وجل، زوز بونتو في حقهم، الحق نتاع ربي، اما هذا ما يمنعش اللي l'effort نتاع اصحابي يطيح في الماء. لا بالعكس، مش معناها انا ماركيت زوز معناها اصحابي ما عندوش تراحم. défense اليوم كانت واقفه، خضراوي عطاني assist حلوة كيفو كيف كيف بلال. واهم حاجة لازمني نقولها اللي ديما من لا يقول صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس يشكر الله. نشكر البشر قاعد يقول عليا في كلمة حق وقاعد يدافع عليا، وما يصيرش حتى كان فما حد يشجع فيا، راني ديما نشجع روحي وديما واقف لروحي باذن الله. لا ما قصدت حتى بشر، انا بالعكس نفيزي في العباد اللي قاعدة تقول عليا في كلمة حق، خاطر بالرسمي فما عباد قاعدة تدافع عليا بالباهي. ونادي لزوز بونتوات هذوما اللي راش اليوم مؤخرا عمل عملية جراحيه، اللي هو ديما واقف معايا في السراء وفي الضراء، نادي لزوز بونتوات هذوما، ربي يخليك ليا. ليه ماهيش question يرجعوا الثقه، بالعكس انا واحد من الناس تربيت اللي انا لازمني ديما نصبر على خير ربي، وديما خير ربي ما يوفيش. كيما نجمت نماركي زوز، كيما نجم ماركي ثلاثة، كيما نجم ماركي بونتو، كيما نجم ما ماركيش، الفايدة النادي الافريقي رابحة وثلاثة نقاط. ال championnat توا بدا التكسيح، واي point خويا بدمها كيما نقولوا احنا، لازمنا ديما في اي ماتش 3 points ولازمنا ما نراتيو حتى point. لا بالعكس، المدرب قاعد انا نشوف قاعد يعطي فيا في وقت كافي. فما des entraîneurs ترينيت عندهم ما خديتش الوقت، شطر الوقت اللي يعطيه لي l'entraîneur. بالعكس فرحان وان شاء الله جاي خير باذن الله.